السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية. محاضرة اليوم هي المحاضرة رقم 7 في الوحدة الثانية. محاضرة اليوم هي محاضرة ستجد أهميتها في الكورسات القادمة إن شاء الله لما تحتاج تتعامل مع 3 terminals circuits. هذه المحاضرة بعنوان Y Delta Transformation، وكلمة Y Delta Transformation جاية من شكل اللي انت شايفه امامك على هذه المقاومات. بعض المقاومات اللي باللون الازرق جاية على شكل واي، اما المقاومات اللي جاية باللون الاحمر هي دلتا. وبالتالي اذا شفت دائرة كهربية فيها دلتا كونكشنز فهذه بتجعل حساب المقاومة المكافئة صعب، فبحولها الى ستار بتسهل علي الحل. اما اذا كانت جاية ستار وعاملة شوية مشاكل بحولها الى دلتا فبتحل ايش المشكلة. حنشوف كيف حنتعامل مع هذا النوع من المقاومات والمسائل من خلال اللي هو دراسة ودلتا ترانسفورميشن، يعني كيف تحول من شبكة دلتا إلى شبكة واي. وحتنتهي المحاضرة بست معادلات، هذه بنسميها معادلات التحويلات. الآن أنت تعاملت في المحاضرة اللي فاتت مع مجموعة من المقاومات المتصلة مع بعضها البعض، كانت متصلة إما على التوالي أو على التوازي، وقمت بتبسيط هذه الدائرة بالتدريج حتى وصلت إلى المقاومة المكافئة أو الشبكة اللي بتسهل لك استخدام الكرنت ديفيجن أو الفولتج ديفيجن لإيجاد معلومات بسيطة زي قيمة التيار اللي مر في المقاومة أو قيمة فرق الجهد على مقاومة معينة. الآن بعض من هذه الدوائر مثل دائرة البريدج سيركت، كلكم بتعرفوها، مرت عليكم قبل هيك. البريدج سيركت neither in parallel nor in series، يعني لو جيت انت اطلعت على هذه الدائرة سوف تجد انه ولا مقاومة من هذه المقاومات متصلة على التوالي او متصلة على التوازي. على سبيل المثال لو انت فكرت انه مقاومة R2 مع R5 على التوالي فانت غلطان. ليش؟ لانه العقدة هذه اللي هي المفروض تكون exclusively محصورة ما بين R5 و R2 شاركتهم اللي هي R4. طب هات لي 2 نودز مشتركة على مقاومتين أو 3 مقاومات مع بعض، مش هتلاقي ولا 2 نودز تجمع أي نقطتين، وبالتالي هتلاقي إنه هذه العقدة تجمع ما بين R2 و R3، لكن R2 و R3 موجودين على عقدتين مختلفتين. هذه الدائرة ممكن احنا نبسطها بهذا الشكل. كيف بدي ابسطها بهذا الشكل؟ اخذت هذا النقطة، هذه العقدة، وسحبتها لهيك، وهذه سحبتها لهيك لتكون امامك الشكل هذا. هذه الدائرة ايضا تناظر هذه الدائرة، ولكن رسمتها بشكل ايش؟ ابسط لي. هذه برضو دائرة البريدج. اطلع على دائرة البريدج هتلاقي المقاومة هذه مش متصلة مع اي واحدة من المقاومات كلهم على التوالي او التوازي. قد تعتقد انه R1 و R2 على التوالي، ولكن لاحظ انه R3 تشارك R1 و R2 في نفس العقدة. لذلك لا يوجد سبيل لتبسيط هذه الدائرة إلا باستخدام وي دلتا ترانسفورميشن. ومن أين أتى اسم وي دلتا ترانسفورميشن؟ هو جاء طبعا من شكل اللي هو الشكل تبع الدائرة نفسها. حنشوف أسماء تانية ولكن في النهاية هي نفس التحويلات. وطبعا the transformation allow you to replace resistor 3 resistor in delta configuration to 3 resistor in Y configuration. هذه مهارة حتكتسبها معانا في هذا الفصل، وحتجدها مفيدة معاك لما تدرس دوائر تحكم ودوائر أكثر تعقيدا، حتى تقدر تبسط الدائرة وتسخرها لأهدافك اللي بدك إياها. Where delta transformation are used in a 3-phase network و electrical filter and matching network. طبعا هذه كلها مواضيع متقدمة، وعشان هيك لازم يكون عندك الأداة في دوائر كهربية كيف تتعامل مع هذه المواضيع لما تيجي في حينها. وبالتالي حنتعلم على هذه التقنية، لكن حتشعر بأهميتها لما تدرس اللي هو الإلكتريكال فلتر والثري فيز نتورك والماتشنج نتورك. خلينا الآن نيجي لموضوع الواي دلتا كنتورك كتوصيل. فالكثير من الدوائر يمكن تبسيطها من خلال استخدام التحويل ما بين اللي هو الواي والدلتا. فعلى سبيل المثال لو كان عندك الشيب هذا من الريزيستورز، القاسم المشترك بينهم انه في عندك عقدة بتربط الثلاثة مع بعض، وبالتالي هدول بشكلوا ايش؟ حرف واي.
في ناس تانيين بسموها ستار او واي، وبالتالي هي نفس الشيء. لذلك لو انت اجيت لار 1 وار 2 وار 3 بدنا نحولها الى دلتا كونفيجريشن، فبتصير بهذا الشكل. وبالتالي تستبدل هذه النتورك في داخل الدائرة الكهربية ونحط مكانها هاي. طبعا لاحظ انه R1 وR2 وR3 هذه في الواي اصبحت لها قيم RA وRB وRC، وبعد شوية حتعرف ليش سميناهم الشمال وR1 بينما الشمال هنا RB، هنا R2 هنا RA، وتحت R3 هنا RC. إذا أنت بتلاحظ إنه المقابل ل RC هي R3، المقابل ل RA هي R1، والمقابل ل RB هي R2. يعني التسمية إجت حتى لما نحط المعادلات نستصيغ حفظها. الآن ممكن تجي لك الدائرة، لو أنا جيت أخذت العقدة هذه وطلعتها لفوق لا زالت العقدة تجمع ما بين 3 مقاومات. هذه بنسميها T configuration، وبالتالي ممكن تسمع بدل الواي تسمع T في بعض الكتب، ولكن هذه هي نفس هذه، لكن يمكن أنت بترتاح التعامل مع هذه أكثر، صح ولا لا؟ ليش؟ لأنه شكلها منتظم. برضو هذه تكافئ واي، التي تكافئ الواي، وحتحولها إلى الدلتا. هذه الدلتا حتصير باي، والباي هي نفسها الدلتا. إذا أنت في عندك تسميات كتير، واي دلتا ترانسفورميشن أو تي باي ترانسفورميشن. عشان هيك لما اجيت أنا كتبت هذا الكلام كتبت واي اور تي نتورك إلى دلتا اور باي نتورك. طبعا هذا شكل حرف الباي. ولاحظ هنا إنه كل اللي عملته أنا إيش عملت؟ سحبت العقدة هاي فردتها هيك وهيك، هدول هم نفس العقدة اللي ما بين 2 و3، اللي ما بين 2 و4 نفس العقدة، صح ولا لا؟ إذا لو أنت ضميت هدول مع بعض صار عندك دلتا، لو فردتهم عن بعض صار عندك إيش؟ باي. في كلا الحالات الواي والتي تناظر بعض والدلتا والباي تناظر بعض. لاحظ المقاومات أسمائها ما تغيرتش، RA تقابلها RC هي RC وRB RB. وهنا نفس الشيء، اللي على ايدك الشمال بالنسبه لك R1، اللي على ايدك اليمين R2 بالنسبه لك، واللي تحت هي R3. يعني لو فردت ايدك زي كده اللي على الشمال R1 R2 وهذه R3، تقابلها على الدلتا على الراس عندك RC تقابل الثلاثه، وعندك على الجنب اليمين RB وعلى الجنب اليسار RA. خلينا الان نتعلم كيف ننتقل من هذه الشبكة إلى هذه الشبكة والعكس. لكن قبل ذلك خلينا نشوف كيف هذه حتبسط الدائرة اللي أنا بتعامل معها. ماذا لديك هنا؟ لديك دائرة بريدج اللي أنت رسمتها قبل شوية، وشفنا إنه فيش ولا مقاومة متصلة على التوالي ولا مقاومة متصلة على التوازي، ورحت ميزت لك الثلاثة هدول مع بعض بلون مختلف اللي هو باللون الأزرق. الآن تستطيع انك تتنبأ هذه عبارة عن ايش الثلاث مقاومات، دلتا ولا واي؟ هذه واي. ليش واي؟ لانه تجمعهم عقدة واحدة. لو انت سحبت هذا لبرا هيك، لو اخذت هذا الخيط هيك سحبت هيك لطلع معك حرف الواي. هذه الدائرة التعامل معها صعب. لو انت بدك تيجي تحسب التيار اللي مار في RBD او تحسب فرق الجهد على هذا الكلام لن تستطيع. لازم يكون عندك فولت ميتر واميتر عشان تقيس. لكن احنا كل كورس تبعنا عبارة عن ايش؟ سيركت اناليسيز. وبالتالي عن طريق الحسابات بدي احاول اجيب قيمه التيار اللي مار في كل مقاومه وقيمه الجهد من خلال استخدام المهارات اللي حنتعلمها مع بعض. لو اجيت انا طبقت عليها الدلتا ترانسفورميشن، ايش معنى طبقت الدلتا ترانسفورميشن؟ انتقلت من الثلاث مقاومات اللي باللون الازرق بشكل واي بدي اروح على شكل ايش؟ دلتا. فصار عندي اللي هو المقاومات R1 اللي هي تقابل RAD، وR2 اللي هي تقابل RBD، وR3 اللي هي تقابل RCD. إذا بطلنا نتعامل مع الشبكة هذه، تعاملنا مع الشبكة هاي. هذه هي تكافئ هاي. ليش؟ عملية مكافأة، لأنهم انتقلنا من واحدة إلى الثانية، وحنشوف المعادلات اللي حتطلع لك قيم R. وانتبه أنا هذه RCD مثلا كانت 5 أوم، لما حسبتها التي تقابلها اللي هي R3 حتطلع رقم ثاني، ولكن من ناحية تيار وفرق الجهد فهي متكافئتين. طب تعالوا نرسم هذه بشكل أبسط عشان نقدر نتعامل معها، عشان أورجيكم فعلا إحنا إيش اللي عملناه.
رحت سحبت المقاومة R2 لبرا، وسعتها لبرا، ورحت سحبت هذا الخط ونقلت المقاومة بحيث انها تصير خط مستقيم، وهذه خط مستقيم. الآن التعامل مع هاي الشبكة صار أسهل. انتبه، هنا ايش عملت؟ أعدت رسم هذه الدائرة بالشكل اللي أنا بحب أتعامل معه. لو وجدت الآن إنه RAB و R3 على التوازي. ليش على التوازي؟ لأنه إيش الكومون نودز اللي بتجمعهم؟ النود NA و NB، النود NA و NB، ما فيش شيء مشترك غير هم الاثنين. إذا بجيب المقاومة المكافئة لهم، وهدول برضه على التوازي بجيب المقاومة المكافئة لهم، بصيروا هدول الاثنين على التوالي، مش حسبنا هذا الكلام، وبتصير هذه وهذا ايش؟ على التوازي، فقدرت اتعامل مع هذه الدائرة. إذا من هنا لقينا قديش مهم جدا انه نستخدم هذه الترانسفورميشن مع البريدج سيركت حتى احولها من واي كونفيجريشن الى دلتا كونفيجريشن. ولما حولتها الى دلتا كونفيجريشن صار عندي ظاهر امامي توصيل على التوالي وتوصيل على التوازي. في بعض الحالات الاخرى سنجد انه دلتا تجعل الدائره صعبه، بحولها الى واي فبتجعل الامور ايش؟ اسهل. حتى نضع الكونفيجريشن بالشكل المطلوب، فبدي ارسم الدلتا كونفيجريشن بالشكل اللي احنا تعودنا عليه، انه الراس القيمه اللي فوق هذه ار سي، على اليمين ار بي، وعلى الشمال ار اي. بالنسبه لكم طبعا لما تطلع عليها كمنظور زي كده، ار سي على ايدك اليمين ار اي، وعلى ايدك الشمال ار بي. بالنسبه لي الدلتا الواي كونفيجريشن زي ما قلت لك، تتخيل حالك مادد ايدك هيك زي على وبالنسبه لك على الشمال R1، على اليمين R2، ومقابل الرأس يوجد ايش؟ R3 اللي هي قبال ايش؟ RC. الآن ايش هدفنا احنا؟ إذا suppose it is more convenient to work with Y configuration. إذا أنا عندي الدلتا configuration بدي ألغيها من الدائرة وأحط مكانها ايش؟ بدي أحط مكانها الواي configuration. فبروح بطابق هذه فوق هذه. كيف بصير؟ فبتصير عندك انه حطيت التنين سوبر امبوز على بعض، فبدك تتخيل انه صارت الواي جوا مين؟ جوا داخل الدلتا، وبالتالي اصبحت الدائره بالشكل التالي. شوف كيف معايا، هذا هي الواي وهذه هي ايش؟ الدلتا. اذا لاحظ معايا التسميات مهمه جدا، انه عندك R1 وR2 وR3، هذه وين صارت؟ صارت مرسومه هنا، بالتالي في هذه الدائره. لذلك لو انا اعطيتك RA وRB وRC بدك تحسب هدول الثلاثه، ولو اعطيتك R1 وR2 وR3 في عندي معادلات تحسب لك RA وRB وRC. هذه بنسميها اللي هي معادلات التحويلات او الترانسفورميشن. اذا لو اجينا انتقلنا الان لهذه المعادلات المهمه اللي انا بدي اتعامل معاها بعد شويه، هذه بالنسبه لي هي لازم تكون انت حافظها حتى تقدر ايش؟ تشتغل على التحويلات هاي. ليش؟ لانه عشان تنتقل الان من دلتا الى واي، اذا انا عندي دلتا بدي اجيب R1 وR2 وR3. فالطريقه كالتالي، ايش بدك تعمل؟ بتقول the product of the resistor in the two adjacent delta divided by the sum of the resistor. ما معنى هذا الكلام؟ معناته لو انت بدك تجيب R1 the product of the adjacent، مين هم المجاورتين؟ RB و RC. اذا R1 بتساوي RB في RC على مجموع الثلاثة اللي هو RA زائد RB زائد RC. اذا صار عندك R1 معادلتها ايش بتحسبها؟ بتحسبها RB في RC، RB في RC على RA زائد B زائد C. طيب تعال معايا احسب R2. ليش انا قلت لك التسمية مهمة؟ R2 حتساوي ايش؟ RA في RC على حاصل الجمع على نفس المقام. اذا RC في RA على حاصل ايش؟ المجموع. R3 بدأ ايش اللي على شمالها وعلى يمينها؟ اذا A و B في R1 RB على RA زائد RB زائد RC. هذه هيك انت بتكون قدرت تحسب الواي من الدلتا. طب خلينا نجيب الدلتا من الواي. الان انا بدي احول من الواي الى الدلتا. يعني ايش انا معطي لك؟ معطي لك R1 وR2 وR3، طالب منك تحسب RA وRB وRC. الواي دلتا ترانسفورميشن
تحسب بالطريقة التالية. أول شيء البسط هنا حيكون مشترك في الثلاث معادلات. البسط من وين جاي؟ من حاصل ضرب كل المقاومات المحتملة في 2 في 2 واحدة في الثانية. فهلقيت أول بدنا نيجي نطبق هنا. هلقيت احنا ايش بدنا نحسب؟ بدنا نحسب قيمة RA اللي هي هذه المقاومة. خلينا أحط عليها دائرة عشان ايش؟ ما ننساش. بدي أحسب قيمة RA. RA هلقيتها هي دلتا، بدي أجيبها من وين؟ من الستار أو من الواي. فبروح بضرب في البسط كل المقاومات المتبادلة، R1 في R2 وR2 في R3 وR3 في R ايش؟ في R1. لما باجي بقسم على مين؟ بقسم على المقابل لها. divided by the opposite y resistor. لهذا السبب كتبت R1 تقابلها RA عشان تصير أسهل إلي بالنسبة للحفظ. لذلك المعادلة حتصير معك إنه RA تساوي R1 في R2 زائد R2 في R3 زائد R3 في R1 على مين؟ على R1. إذا أنت الآن تتنبأ إنه RB اللي الثانية هلقيت إنه RB وين؟ اللي هي هاي. البسط هو ولكن حقسم على مين؟ على opposite to this R2. هذا هي. وبالتالي آخر واحدة اللي هي RC إيش بتساوي؟ بتساوي البسط هو نفسه تقسيم R3. إذا لو أنا أعطيتك قيم الواي configuration على الآلة الحاسبة بتحسب قيم الستار قيم الدلتا RA وRB وRC. إذا حجزت الأرقام R1 وR2 وR3 للواي configuration، وحجزت الأرقام RA وRB وRC للدلتا configuration. هذه معادلات الدلتا to Y configuration وهذه معادلات الواي to دلتا configuration. خلينا الآن نشوف أهميتهم في بعض الأمثلة والتمارين. هذه المعادلات حتفيدني كتير في التعامل مع هذه الدائرة. هذه دائرة دلتا، وأعطيتك المقاومات التالية اللي هي 10 أوم 25 أوم و15 أوم. وإيش طلبت منك؟ طلبت منك convert دلتا to Y. إذا أنت الآن عندك اللي هي RA وRB وRC، بدك تحسب ايش؟ R1 وR2 وR3. طيب أول خطوة بتعملها بترسم الواي configuration. بترسم الواي configuration في مين؟ هيك وهيك وهيك. لاحظ معايا التسميات. إذا كانت هذه أنا معطي لك إياها RA فاللي مقابلها إيش؟ R1، هذه R2، هذه R3. الآن كل ما هنالك تستخدم القاعدة تبعتك R1 تساوي حاصل ضرب المقاومتين المجاورتين اللي هي 25 في 10 تقسيم 25 زائد 10 زائد 15. إذا في الحالة هذه بتطلع مع قيمة المقاومة R1 بتصير كام؟ 5. طيب الآن حسبت R1، بدي أحسب قيمة R2، فبأضرب 25 في 15 وبقسم على 50، فبيطلع معايا اللي هو قيمة 25 في 15 على 50 بيطلع معايا 7.5 أوم. والمقاومة الثالثة R3 في الواي configuration هي RB في RC. وين RB؟ 10 في 15 تقسيم كام؟ تقسيم 50 مرة ثانية. إذا 10 في 15 تقسيم 50 بيعطيني إيش؟ 30 أوم. الآن أصبحت الدائرة تبعتك بطلت هاي، بطلت دلتا، صارت مين؟ صارت ستار، واستبدلت المقاومات 10 و25 و15 بمقاومات الواي اللي هي 5 و7.5 ومين؟ و3. أعتقد العملية عملية رياضية سهلة، وهيك أنت انتقلت من شبكة دلتا إلى شبكة إيش؟ ستار. نحل مثال آخر. لدينا هنا الدائرة، وهذه الدائرة بدي اياك تتأملها كويس. إذا حذفت المقاومة 30 رجعنا لمين؟ لدائرة البريدج. متذكرين دائرة البريدج؟ البريدج سيركت، لأنه هات لي المقاومة هذه، المقاومة 20 والمقاومة 15، اجمع لي الطرفين اللي تحت مع بعض، واجمع لي الطرفين تاعون ال10 والاثنين 12 ونص مع بعض، لصار عندك اللي هو ايش؟ البريدج. لكن على البريدج ايش حطيت؟ حطيت كمان 30 اوم. طيب ايش طلبت منك؟ obtain the equivalent resistance RAB for this circuit using and use it to find the current I. قديش قيمة التيار اللي خاشش على الدائرة عند النقطة A؟
قيمه التيار اللي طالع من مين؟ من الباور سبلاي. عشان تعرف قيمه التيار ايش لازم تعرف؟ 120 فولت في قيمه المقاومه المكافئه. الان بناء على المحاضره اللي فاتت انت حتيجي تقول بسيطه بدي اجيب المقاومات اللي على التوالي وعلى التوازي مع بعض، فبتطلع على الدائره هذه بتلاقيش ولا واحده على التوالي ولا على التوازي، ولا واحده على التوالي ولا على التوازي. ليش؟ لانه هذه على التوازي مع التنتين هذول بزبطش، لانه هذول لازم اجمعهم مع بعض فبزبطش، لانه ايش؟ في بينهم كونكشن هان. فالحل الامثل بدي اطلع على الدائره هذه. هل لقيتها؟ اطلع معايا. في عندك 2Y configuration. وين ال 2Y configuration؟ خد بالك معايا، ال 15 وال 12 ونص وال5 هدول عملوا واي، وال10 وال20 وال5 عملوا كمان واي. اذا هذه الدائره تحتوي على ايش؟ على 2 واي. طيب شوف لي كم دلتا معك. هاي دلتا، ال10 وال30 وال20 هدول عملوا له دلتا، وهاي ال15 وال20 وال5 عملوا كمان دلتا، وال12 ونص وال10 وال5 عملوا كمان دلتا. طبعا الدلتا هنا جاي بصوره باي، ماخذين بالكم؟ والواي هنا جاي بصوره ايش؟ تي. وانا قلت لكم قبل شويه انه تي والواي از ذا سيم، والباي والدلتا ايش؟ از ذا سيم. فهذه الدائره تحتوي على مين؟ على 2 واي و3 دلتا. بدي امسك واحده واي واحولها الى دلتا، لجعلت الموضوع كله ايش؟ اسهل. شايفين هذه الواي اللي هي 5 و10 و15، بدي احولها لمين؟ بدي احولها لدلتا. فبالتالي خليني اساهم معاكم في الرسم. اذا we can use y delta transformation as one approach to find the solution. طيب ليش انا لجأت الى الواي دلتا؟ لانه لا يوجد اي مقاومه على التوالي ولا على التوازي، وفيش عندي اي امكانيه للتعامل مع هذه الدائره الا من خلال هذا الكلام. There are two Y network حددناهم قبل شويه، and there is a three network transferring just one of these simplify the problem. طيب الان انا بدي اسحب هذه لبرا شويه هيك. ليش بدي اسحبها؟ بدي اخليها بالشكل المألوف لدينا. فلما بسحب هذه لبرا هدول التنتين بصيروا على شكل ايش؟ بصيروا على شكل واي. اذا هذه المقاومه 30 اوم بعدتها لبرا شويه فانسحب، ومع الابقاء على النقطه ان في مكانها. لما سحبتها لبرا شويه الضلع هذا ميل هيك والضلع هذا ميل هيك. اذا صار عندك 25 و10 صارت مبينه بالنسبه لك واي. انا ما عملتش حاجه جديده. الان خلينا نستخدم طريقه السوبر امبوز، اني احط اللي هو الدلتا على الواي عشان اجيب القيمه المكافئه. هل لقيتها؟ ايش اللي عملته؟ رسمت باللون الاحمر اللي هو الدلتا كونفيجريشن، ووضعت المقاومات اللي انا حافظهم كالتالي: RA RB RC. الان لما اجيب انا المقاومات RA وRB وRC بأتخلص من ال10 وال5 وال20 اللي هم الواي كونفيجريشن، فبيصبح لدي هذه المقاومه 30 اوم على التوازي مع مين؟ مع RC. اذا بدينا نرجع لقواعدنا السهله. الان انت بدك تجيب مين؟ نبدا بالار اي. هل لقيت الار اي ايش بدها تساوي؟ الار اي بدها تساوي حاصل ضرب كل اثنين مع بعض تقسيم المقاومه المقابله. اقول لك كيف. هل لقيت اذا سمينا ار واحد اعطيناها لل10، وار 2 لل20، وار 3 لمين؟ لل5. ليش ار 3 حطيناها 5؟ لانها تقابل ار سي. لاحظ بالك. والار بي مين يقابلها؟ يقابلها ال20، وبالتالي هذا ار 2، وهذه هي ار 1 لانها مقابل مين؟ ار اي. اذا هيك صارت التسميه والرموز المستخدمه تتطابق تماما مع مين؟ مع معادلات الترانسفورميشن اللي احنا حافظينهم. فبالتالي تصبح ار اي بتساوي حاصل ضرب 5 في 10 و10 في 20 و20 في 5 تقسيم مين؟ تقسيم 10 اللي هي مقابل لها. فبيطلع معاك الاجابه اللي هي عباره عن تقريبا 350 على 10 اللي هي 35 اوم. اذا اول مقاومه جبناها اللي هي الار اي اللي هي الضلع هذا. نيجي للمقاومه ار بي بالمثل، حضرب البسط زي ما هو 350 نفس الشيء حيتكرر، لكن تقسيم ار بي مين قبالها؟ قبالها ال20، وار سي مين حيصير قبالها اللي هو الخمسه. اذا 350 على 5 قديش طلع؟ طلع 70 اوم. اذا الان احنا بنتخلص من اللي هو المقاومات اللي هي عامله ستار، اللي هي عامله معقده الشكل، او اللي هي الواي، وبدي احطها بهذه الصوره. اذا صارت الدائره تبعتك المقاومتين ال 12.5 اوم هي 12.5 اوم، ال 15 هي 15،
التيار اللي طالع من ال 120 فولت هو اللي مر في الدائره، ما تغيرش شيء. مين اللي تغير؟ استبدلت دائره الواي بدائره مكافئه تعادلها تماما. هذه الدائره المكافئه لها القيم كام؟ لها القيم 35 17.5 و70. ستجد انه المقاومه 30 اوم مع ال70 على التوازي، وستجد 15 مع المقاومه 35 على التوازي. ليش؟ لانه شايف هذه جمعتها العقده سي ومن تحت جمعتهم العقده بي. وستجد انه هذه المقاومه ار بي مع ال 12 ونص على التوازي. اذا صار عندك اثنين توازي واثنين توازي واثنين توازي، اليست هذه اسهل بكثير من التعامل مع الواي كونفيجريشن؟ طبعا اسهل. الاثنين اللي على التوازي هذول بصيروا على التوالي، بجيب قيمتهم وبجمع هيك، جبت المقاومه المكافئه. جبت المقاومه المكافئه اذا حليت واوجدت قيمه التيار. الان بنضع الارقام اللي هي بنعرفها زي بعض زي كده. واول خطوه التوازيات الموجوده عندي ال 30 وال 70 وال 17 ونص وال 12 ونص وال 35 و 15. بكتبهم بالطريقه التاليه: 30 توازي 70، 12 ونص توازي 17 ونص، و15 توازي مين؟ 35. لما يكون عندك مقاومات على التوازي بنضربهم في بعض وبنقسم على مجموعهم، فبتطلع عندي المحصله 21 و7.2 من 10 او 3 من 10، والمقاومه اللي هي ال 15 وال 35 اللي تحت هدول تعطي محصلتهم قديش؟ 10 ونص. اذا تصبح الدائره الان مكان ال 30 وال 70 21 اوم، ومكان ال 17 ونص و 15 ونص 17 ونص و 12 ونص تصبح 7 و3 من 10، وال 15 وال 35 صارت مين؟ 10 ونص. اذا صرت انت عارف انه هدول بجمعهم بعدين بروح بجيب على التوازي. اذا المقاومه المكافئه the equivalent resistance ايش بتساوي؟ حاصل جمع المقاومتين اللي على التوالي واللي بيطلع معاهم بجيبه على التوازي. فبضرب حاصل الجمع 17 و8 من 10 بضربها في 21 وبقسم على 17 و8 من 10، بتطلع عندي المقاومه المكافئه للسيركت المعقده اللي كانت في البدايه هي 9 و6 من 10. وكلمه مكافئه اي انها تساويها في الخصائص وتعادل مقاومه زي كده. ماذا تبقى لدي؟ تبقى لدي انك تجيب مين؟ قيمه التيار اي. قيمه التيار اي تستخدم قانون اوم كالمعتاد، وصارت قسمه في اس اللي هي الباور سورس اللي هي 120 فولت تقسيم المقاومه المكافئه 9، بيطلع عندك التيار 12 و4 من 10. هذه من المسائل اللي هي من المهارات اللي حتتعلمها ضمن هذا الكورس في التعامل مع الدوائر المختلفة، اللي زي ما قلت لكم في بداية الكورس اللي هي مش موصلة على التوالي ولا على التوازي، والتي لها في الأغلب 3 تيرمينال، 3 أطراف. ممكن يكون طرفين للإنبوت وطرفين للأوتبوت. هذه الدوائر بتكون في الأغلب معقدة وبتحتاج إلى ترانسفورميشن. حتذكر لكم مجموعة المسائل الخمسة هدول حتى تستخدم مهاراتك في الواي دلتا ترانسفورميشن. هذه ايش هي؟ هذه عبارة عن واي، هذه وايد بدي اجيب منها الدلتا. هذه برضو اللي هي دائرة البريدج، وطبعا عندك تمرين على الدلتا بدك تحولهم الى واي، وطبعا بعض المسائل اللي درسناهم زي المثال الثاني. الآن احنا هيك خلصنا الوحدة الثانية من المقرر. قبل ما نبدأ في الوحدة الثالثة إن شاء الله بدنا ناخذ كل القواعد: قانون أوم، جمع التوالي والتوازي، الكرنت ديفيجن والفولتج ديفيجن، وحجيب لكم مجموعة من المسائل والتمارين من مختلف الشابترين اللي فاتوا ونحلهم مع بعض. وبهيك بنكون وصلنا لمرحلة جيدة، وإلى اللقاء في محاضرة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.